قداه ماني اي 8:10 وما جاش الاستاذه. واش تقول؟ بربي ان شاء الله ما فيهاش قرايه اليوم. اي والله انت ربي يهديك، هو الاستاذة تاع اللغة العربية كون تعود بالكرش وراها تزيد تجي تزيد لنا لهنا في القسم وما تراطيش الساعة تاعها، المهم تقري. يا انا كي شفتها 8:10 قلت بربي ان شاء الله ما فيهاش. هاو تجي ما تخافش، دوك تولي 8:11 تجي. صباح الخير يا تلاميذ. صباح النور استاذتي العزيزة. يا هاي جات. ايه شو الاخرى قلت لها صباح الخير استاذتي العزيزة، امها ما تهدرش معاها كيما راهي تهدر مع الاستاذة تاعها. يقولوا بنات هذو والله غير مليح اللي يحكمها من الشعر يجبد ويكركر. هل انتم بخير؟ نعم استاذه، نحن بصحة جيدة. او مانيش مليح انا. كنا ملاح كي شفناك ولينا ماناش ملاح، حسبناك ما كيش جاية يا استاذه. يا اخي على بالكم باللي كنت تقسم الارض نجي، على بالكم باللي كون يجي الاعصار نجي نقري، غير القراية ما نسمحش فيها على خاطر انا استاذه نخاف ربي. نتوما راكم في المسؤولية تاعي، لازم نقريكم ونفهمكم باه تنجحوا. شني هذا؟ من وقت الاساتذة يخافوا ربي عايشك؟ هو يخافوا ربي لين يخافوا ربي، تا اللغة العربية فيهم رحمه ربي شوي، هنا خاطر يقريو تربيه اسلامية ما تنساش، بصح تا التاريخ والجغرافيا يا والله وجات الجنة بيدي ما يدخلوها. هاي والله غير يعيفوا الاساتذة تاع خير الزمان هذو على بالك. هاي في الاخير هاني واش راك تقول؟ ما قلت والو يا استاذه. ما قلت والو. هيا هز قشك و dégage هيا. يلا غير ماذا بيا وليي زيد دير l'affaire الدهماني والحقني يا. والله احبس احبس احبس، واش يخدم بيك؟ général يا استاذه. ما نقعد اقعد، ما تزيدش تعاود وليدي العزيز يا اخي. يا والله غير نعاود ونبقى كل يوم نعاود. normal normal، عاود ودير المشاكل وكل يوم عندك 20 نقطة زايدة في الفرض. هاي حتى يخرج بيك la retraite ان شاء الله ونبدلوا لك العقلية شوي. بام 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 صافي، كي قلت لها général تبدلت العقلية. سبحان الله وجه الشر هذه. واش راك تهدر انت؟ راني نهدر في قلبي، ني نهدر في قلبي برك. هيا هز قشك و dégage انت هيا. والله اصبر اصبر، واش يخدم بيك؟ كان يخدم استاذ ودوكا متقاعد. oui صافي بيك كان معانا استاذ ولا متقاعد ثاني. هيا مالا dégage وعندك تقرير هيا ان شاء الله يديوك الحبس. هاك تسمع الهاني، الدنيا بالوجوه والاخرى بالفعل يا استاذه. يخرج تخرج منك الروح ان شاء الله. استاذه استاذه هاكي عندك مده ما عطيتيناش التمارين، هاي عايشك عطينا شوية تمارين وديري لنا دوكا فرض فجائي. عايشك يا استاذه عايشك. واش بيه جدة هذه الهانية تحوس دخلنا في حيط الطفلة هذه والله. لا اله الا الله محمد رسول الله. او لازم نبدلوا المدرسة الدهماني ماشي غير القسم برك. او دوك كي تصوني ما نخرجوش على الباب، نخرجوا على الطاقة. احسنتي بنتي قرميه، شتو الناس اللي تشتي تقرا وتطالع وتثقف راسها ولا ما شتوش؟ شتو الناس اللي تحوس على العلم وتبحث باه تطور من نفسها ولا ما شتوش؟ والله لا تجين كيما انتم الشيخه والتبلعيط والكذب مبغلين هذو. بنتي قرميه دوكا رانا في البداية تاع الدراسة، رانا هذا وين بدينا قلنا بسم الله، خلي نزيدو واحد الشر والله ونخدعكم بفرض فجائي. فهمتي بنتي؟ دوك نزيد لك 40 نقطة على الهضرة هذه. شكرا يا أستاذة. العفو بنتي قرمية. هيا نجبدوا أوراق مزدوجة فرض فجائي هيا. قولي. يا أخي هذا وين كنتي تقولي ماناش حنديروا فرض فجائي يا أستاذة؟ الله يسهل عليك، فرض فجائي في بداية العام ما يهمني حتى واحد أنا. العطلة الناس تراجع فيها ماشي تروح تدور فيها. فهمت ولا ما فهمتش؟ هيا اتكلوا على ربي وبداو هيا.